عبارة عام كنا الناس الكل احلامنا تخمامنا 2020 2020 2020. يا اخي توا c'est vrai باش يقعد في مخنا 2020 سنة في عوض يترسخ ب médaille olympique، 2020 ترسخ بكورونا. حاجة صعيبة برشا surtout انا كنت عرفت تبدا في sport، كل يوم تشوف صحابك، كل يوم تبداو مع بعضكم تضحكوا تترينيو وتبدل الجو، تقوم تلقى روحك بالليل ونهار وحدك تقوم تترينا ترقد تاكل طيب تعمل، donc vraiment صعيبة ما عادش تلقى فاش تضيعوا الوقت. عرفت اول ما بدا الحجر الصحي كنت مازلت شاده صحيح، كان عندي امل باش تمشي نلعب، راك تعرف على خاطر احنا كنا مسافرين، اذا قبل ب3 ايام تسكرت الدنيا، donc مازال عندي امل اللي باش تعاود تتحل وباش نلعب. قعدت شاده ال rythme تاع l'entraînement، عبارة يعني نترينا عادي صباح وعشية، قوم الصباح نترينا نفطر نترينا، من بعد نرتاح نطيب ماكلتي، نقعد نتفرج في حاجة، العشية نرجع نترينا في وقتي العادي، نكمل كيف كيف. من بعد يجيو يقولوا لي كورونا قص كل شيء، شنو باش نعمل؟ وقتها بدلت ال rythme تاع نهاري، وليت نترينا مرة واحدة في النهار العشية. Imagine انت تكون تخمم في عندك un objectif مازالولو quelques mois، تتلفت تلقاه تبدل عام كامل، عبارة اللي حضرته انت عام كامل نساء وما تعرفش عليه اصلا العام هذا شنو باش تعمل فيه، باش تخلط تلعب فيه حاجة ولا لا. بالوضع اللي احنا اللي تعدينا به العالم الكل pratiquement، donc صعيب اللي العباد باش تكون concentrée، صعيب العباد باش تكون معناها مخها كان في l'objectif، الناس الكل باش تبدا خايفة، donc خير كي صار التأجيل على خاطر مع ال confinement اللي تعديناه الناس الكل ما هيش قاعدة تترينا كما العادة، donc مستحيل باش ترجع في ال niveau اللي كانت فيه، وصعيب انك ت récupérer معناها فيسع فيسع، donc قرار التأجيل أنا معاه الحقيقة. رجعنا petit à petit، مش مرجعناش بقوة، donc بشوية بشوية هانا مع المعد البدني قاعدين نرجعوا، معناها خاطر تعرف البدن ما كانش في ال rythme اللي باش نرجعوا بيه، donc باش يبدا كشوية courbatures من الاول والواحد والتعب وترشنية، mais لازم نتعديو بها المرحلة هذه باش من بعد تنقز، فهمت؟ على خاطر اذا كان ما نتعبوش توا donc من بعد ما تنجمش ترجع تترينا مرتاح. نحب نشكر Champion Citroën على خاطر la vérité قعدوا معنا période ال confinement يتبعوا فينا، كنا نبارتاجيو مع بعضنا les vidéos، même يسالوا شنو نترينيو شنو مش قاعدين نترينيو في ديارنا. يعطيهم الصحة وإن شاء الله ال groupe الكل معناها تكون في ال confinement ça va ترينيت بالكدا، وإن شاء الله bon retour الكل. Champion Citroën.